كيفاش الناس تيصنعوا هاد les produits وتيبيعوهم في Etsy وتيصوروا الفلوس ديالهم بصح. هذا مثال غادي نصاوبوه مجموعا ان شاء الله اليوم، ونوريكم كيفاش الناس يدخلوا الصرف وانت ما جاي بخبار. هذا ال produit ساهل بزاف، انا غنوريه لكم الدراري. هو هذا غنصاوبوا هذا ال produit كيف ما هو مجموعين ماكينة ديال الليزر، وحتى حنا نقدروا نبيعوه بهذا الثمن. شو الثمن بشحال داير؟ تقريبا ب 500 درهم. حنا في المغرب اخويا نصاوبوه ونبيعوه تقريبا ب 100 درهم، حيت اصلا هو كله ربح. مثلا عندنا هنا الصينية، هذه الصينية كما تشوفوا الدراري، هذه راه صينية فين تحط مثلا الكيسان ولا تحط اي حاجة بغيتي وديها للطبله. المهم بقاو معايا الدراري، بقاو معايا الدراري نصاوبوا ال produit ديالنا مجموعين، ونوريكم كيفاش تقدروا تصاوبوا هذا ال produit في 5 ديال الدقائق. غتصاوب هذا ال produit 5 دقائق وبيعوا بشحال ما بغيتي انت وزهرك. اول حاجة الدراري شنو خصنا باش نصاوبوا هذا ال produit؟ اول حاجة خصنا هي الصينية تكون بحال هذه، ولا تكون مثلا كبر منها. تقدر كاين بزاف ديال الاشكال وبزاف ديال الانواع وبزاف ديال ال size ديال هذه، ونقدروا نصاوبوا هذا ال produit هذا ونبيعوه حتى حنا في Etsy، نبيعوه في Marketplace، نبيعوه في انستغرام، نبيعوه في تيك توك. وثاني حاجة شنو خصك اللي غادي نوريك دابا، هو منين تجيب مثلا هاد الشكل ديال هاد، بسم الله الرحمن الرحيم، مثلا هاد الكتابة اللي غتكتب هنا ولا هاد النقش اللي غادي تنقش هنا. انا غادي نوريك دابا منين غادي تجيبو بواحد الطريقة اللي ساهله بزاف، وسماع مزيان وتفرج حتى للاخر باش تستافد. المهم الدراري كيفاش نلقاو بحال هاد الشكل اللي غادي ننقشو مثلا في الصينية ديالنا. من غادي نجيبو هاد الشكل؟ بزاف ديال الدراري تيسولوا من غادي نجيبو هاد الاشكال. المهم اول حاجة الدراري فين غنمشيو؟ غنمشيو ل Canva. Canva واحد الموقع ديال تدير ال edit ديال التصاور ولا اي حاجة بغيتي، ولكن تكون من الاحسن تكون Canva اللي مدفوعة، اللي تتخلص عليها تقريبا واحد 12 اورو كل شهر، وتتستافد من جميع المزايا ديال Canva الدراري. المهم غنمشيو لهنايا ونختاروا اي بلاصة هنا بغينا الدراري، نختاروا مثلا هادي. OK نختاروا هادي. شنو غنمشيو؟ لبلاصه ديال element، نمشيو لبلاصه ديال element. شنو غنمشيو نكتبوا في بلاصة ديال element؟ غنمشيو نكتبوا مثلا بسم الله عربي بالعربية. نقلبوا على هاد الجملة ديال بسم الله الرحمن الرحيم بالعربية، غتطلع لنا بزاف ديال الاشكال هنايا كيف ما تشوفوا هنايا، بزاف ديال الاشكال ديال بسم الله الرحمن الرحيم. انا اختار اللي بغيت. المهم حنا نختاروا مثلا، نختاروا شنو نختاروا؟ بلاتي نختاروا هادي ساهله مثلا. صافي ها هو لقينا الكتابة العربية اللي غادي نقشوا في الصينية ديالنا. ثاني حاجة شنو غنديروا؟ غنمشيو نديروا ليها download، يعني غادي نداونلودي هاد اللعيبة عندي في ال PC ديالي. نمشيو دابا ونفتحو الماكينة ديالنا. طم هي الماكينة ديالنا. غنجيو غادي نحطو غير هادي. والله الدراري تنحس بواحد الراحة اللي كبيرة بزاف فاش نوري بنادم كيفاش يدبر على راسو، كيفاش يخرج مثلا من الفقر، وكيفاش ما تنخليش المعلومة عندي. كاين بزاف ديال الناس تيبيعوا هذا الشيء، هاد المعلومات كلها تيديروها مثلا ك cours ولا اي حاجة، وتيبيعوها للناس ولا الشعب اللي ما عندهمش وتيطمعوا فيهم، ولا تيبقاو يوهموهم بشي مشاريع ولا بشي ربح من الانترنت اللي ما كاينش باش ينصبوا عليكم. دراري انا تنوريكم شي حاجة اللي ملموسة، احسن مشروع تقدر تبدا به دابا حاليا وما فيهش المنافسة في الدول العربية ولا في المغرب الدراري، ولا تقدر تبيع حتى خارج المغرب. راه هو مشروع ديال الليزر، غير بدا والكمال على الله، راه ان شاء الله غادي تنجح. غير بدا، راه هذا الشيء ما تيقولوهش لكم كاع في الانترنت. انا جيت هنايا باش نوريكم، باش نعلمك، وهذا الشيء تنديروه في سبيل الله الدراري. وبقوا معايا نقشوا ال produit ديالنا. ال produit ديالنا ها هو هنايا، هذا هو اللي غادي نقشو اليوم. وتقدر دير جميع هاد les produits الدراري غير بالليزر كيف ما تتشوفوا هنايا. كيف ما تتشوفوا الدراري راه جميع هاد les produits راه تنديرهم انا غير بماكينات ديال الليزر، تصاور، هادو العيبات ديال الكيسان، هادو، كلشي كاع هادشي الدراري، الديكورات في الحيط، تصاور مثلا، تصاور على الحجر، اي حاجة الدراري تقدر ديرها بماكينات ديال الليزر. الدراري من بعد 10 دقائق بالضبط سالات الماكينه، وغنوريكم ال result كي جات، النتيجة كي جات. هذه هي النتيجة النهائية الدراري، وهذا راه غير مثال. كيف ما قلت لكم الدراري، تقدروا تكتبوا اي حاجه، يعني تقدروا ديروا اي design في هذه. الحمد لله، هذا هو النتيجة النهائية ديال هذا ال produit كما تشوفوا. من بعد 15 دقيقة بالضبط الدراري، هذه هي النتيجة النهائية ديال ال produit ديالنا، ديال الصينية ديالنا. هذا كان غير مثال حيت شفتو في Etsy، وبغيت نوريكم المثال كيفاش الناس تيصنعوا هاد ال produit وتيبيعوهم في Etsy وتيصوروا الفلوس ديال بصح. هذا مثال، تقدر دير مثلا اي كتابه، اي نقشه هنايا، اي حاجة بغيتي. هذا مثال انا بالضبط بغيت نوري لكم حيت شفتو كيف ما قلت لكم في Etsy، وبغيت نوري لكم كيفاش الناس تيصنعوه. هذه هي النتيجة النهائيه، خدا لنا 15 دقيقه، يعني 10 دقائق بالضبط في الماكينة و5 دقائق مع design ومع هذاك الشيء اللي وريتكم الدراري. يعني 15 دقيقة تعطيك produit تقدر تبيعو وتصور فلوس ديال بصح فقط من المنزل ديالك ولا من الدار ديالك، وغير بماكينات ديال الليزر و produit بحال هذا. المهم الدراري، هذا هو الفيديو ديال اليوم. الا عجبكم هذا ال produit قولوا لي في التعليق واش عجبكم ولا لا، وعندك اي سؤال تقدر تسولني في التعليق، تنجاوب كلشي ان شاء الله. وما تنساش دير like واشتراك الا بغيتي نكملوا بهذا المحتوى ان شاء الله. يلا الدراري، peace ليكم.